السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم اكزرسيس جديد، ليكزرسيس 15. ليكزرسيس 14 ما غنهضرش عليه، ما غنديروش. علاش؟ لحقاش كاع داكشي اللي درت في الريزومي اولا كاع داكشي اللي كاين في ليكزرسيس راني درتو في الريزومي، يعني تطبيق مباشر، ما كاين لا علاقات لا ديمونستراسيون لا والو. غتحط العلاقه نيشان وغادي دير تطبيق عددي، ما كاين حتى شي حاجه. البارتي الاولى ديال ليكزرسيس 14 هي ديك البارتي اللي درت في الريزومي ديال ليماج دان اوبجي بلون ا بي بارابور ان سيستيم سونطري. درتها مع في الريزومي الثاني ولا الاول. سير شوف في الديسكريبسيون وغادي تلقى كاع لي زاكس اللي كنهضر عليهم في الفيديو. اي فيديو راني كندير الديسكريبسيون فيه لي زاكس اللي كنتحدث عليهم في الفيديو صافي. البارتي الثانيه غادي تخدم لي ديستونس فوكال اوبجي باغ لي ديستونس فوكال ايماج باغ كالكول، يعني غادي تحط لا ريلاسيون كيف ما هي وغادير تطبيق عددي. هاد لي ريلاسيون درناهم في الكور وسميتو البوزيسيون ديال اف بريم اش بريم بارابور اش بريم 2، البوزيسيون دو اف و اش بارابور اش 1. كاع هاد لي بوزيسيون عندكم في الكورس صفحه 56 كاع لي بوزيسيون اللي غتحتاج كاينين تما. دونك هادشي اللي كاين. دابا غنمشي نشوف ليكزرسيس 15. ليكزرسيس 15 هو ليكزرسيس كيهضر على السيستيم كاتاديوبتريك. كيف ما كتشوف سيستيم كاتاديوبتريك. شنو هو سيستيم كاتاديوبتريك؟ يعني لاسوسياسيون ديوبتر اي ميغوار. صافي. لو سيستيم كاتاديوبتريك هو انه كيكون عندك واحد لو سيستيم كيتكون كونستيتي دي ديوبتر اي ميغوار. يقدر يكون عندك ديوبتر واحد اي ميغوار من الجهه الاخرى. دائما الميغوار كتكون هي الاخرى، حيت الا درتيها هي الاولى راه ما غيوصلش للغايون لي ديوبتر الاخرين اللي موراها. دائما الميغوار كتكون هي الاخرى. اذا اما يكون عندك ديوبتر واحد وموراها ميغوار، ولا جوج ديال لي ديوبتر وموراها ميغوار. صافي. هادشي اللي كاين. الميغوار تقدر تكون كونفيكس كونكاف بلون، ما كاينش مشكل. دابا حنا عندنا هاد الحاله هادي ديال اللي كتحط بزاف، هي هادي، هي انه كيكون عندك ديوبتر كونكاف اي ميغوار كونفيكس. صافي. دونك لو ديوبتر هاد كونكاف، الديوبتر كونكاف لو سونتر ديالو هو هاد سي 1. صافي. وهذا هو لوبجي ا. وهاد الميغوار كونفيكس لو سونتر ديالها هو سي 2. مزيان. دابا عندنا هنا لو غايون دو كوربور ديال الديوبتر كونكاف اللي هو سي 1 اس 1. اس 1 هو لو سومي ديال لو ديوبتر سفيريك دي اس. دونك سي 1 اس 1 هو لو غايون دو كوربور ديال ديوبتر سفيريك كنسميوه ار 1. شحال؟ 10 سنتيمتر. اي لو غايون دو كوربور ديال الميغوار كونفيكس اللي هو اس 2 سي 2. اس 2 هو لو سومي ديال الميغوار سفيريك اس 2 اس 2 سي 2 اللي هو لو غايون دو كوربور ديالها ار 2 حتى هو 10 سنتيمتر، يعني قد هنا قد هنا. مزيان. دونك هاد لو ديوبتر هذا كيسيبار اونتر لو ميليو d'aindice n égale 1 يعني l'air، و l'indice n prime égale 4 sur 3 اللي هي تقريبا 1.3 او 1.33. دابا غنشوفو قالك لي سومي S1 و S2 سون كونفوندي، يعني S1 و S2 منطابقين مع بعضياتهم لحقاش هادو كيتلاقاو، يعني نقطة التقاطع ديال الديوبتر سفيريك مع لاكس اوبتيك هي نقطة التقاطع ديال الميغوار مع لاكس اوبتيك، يعني S1 و S2 منطابقين. هذيك النقطة اللي غنطابقو فيها غنسميوها S. صافي. يعني نقدروا هنا نعوضوا S1 ب S و S2 هنايا نعوضوها ب S لحقاش بجوجهم جاو في نفس البوزيسيون. داكوغ. اي الفويي اوبجي F1 هو الفويي اوبجي ديال لو ديوبتر سفيريك. الفويي ايماج F1 بريم هي الفويي ايماج ديال الديوبتر سفيريك. اي F2 شنو هي؟ هي الفويي اوبجي ديال الميغوار سفيريك، و F2 بريم هي لوبجي او الفويي ايماج ديال الميغوار سفيريك. نكملوا دابا. دونك دابا البارتي الاولى غندرسو فيها لو ديوبتر سفيريك بوحدو والميغوار سفيريك بوحدو، يعني منفصلين كل واحد بوحدو. صافي. وهاد الحاله راه خدمنا الديوبتر بوحدو والديوبتر سفيريك بوحدو ليكزرسيس ديالو، والميغوار سفيريك بوحدها خدمنا ليكزرسيس ديالها.
درنا كل حاله فيهم درنا فيها 2 زيكزيرسيس كاع. المهم هذه البارتي الاولى غتكون بحال شكل مراجعه باش نلقاو لي غولاسيون دو كونجيغيزون باش نخدموا بهم في البارتي الثاني. صافي مزيان. قال لك بور لو ديوبتر سفيريك هذا غنستعملوا على النوطاسيون هذه، يعني من ا ل ا 1. شنو كتعني هاد لا نوطاسيون؟ يعني لوبجي بور لو ديوبتر سفيريك لوبجي هو ا وليماج هي ا 1، يعني لو غايون كيخرج من ا وكيمشي ل ا 1، يعني ا هو لوبجي و ا 1 هو ليماج بور لو ديوبتر سفيريك. اي بور لو ميروار سفيريك كنستعملوا لا نوطاسيون هذه، يعني من ا 1 ل ا 2. ماتنون لوبجي شكون هو؟ ا 1 يعني ليماج اللي كانت في الديوبتر سفيريك كتولي اوبجي في الميروار سفيريك، وليماج ديالها كتولي هي ا 2. مزيان. وعطاونا قال لك اس ا هي ناقص 30 سنتيمتر. شنو هي اس ا؟ يعني هي اس 1 هي اس 1 ا اولا اس 2 ا، لحقاش اس 1 و اس 1 و اس 2 راهم منطبقين مع بعضياتهم في اس. صافي، يعني سواء درت اس 1 ولا اس 2 ولا اس بحال بحال. السؤال الاول في البارتي الاولى مطلوب منا اننا نلقاو لا غولاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين سومي ديال ديوبتر سفيريك. صافي، شفنا في الكور بان لا غولاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين سومي هي n2 sur sa prime ياك moins n1 sur sa ياك égal n2 moins n1 sur s sur sc. وهذا هو لافيرجونس في. مزيان. هادشي اللي نقول لك انا ما تحفظش الرموز، ما تبقاش تحفظ الرموز، خاصك تعرف كل رمز شنو كيعني. دونك ان 2 هو لانديس ديال ميليو اوبجي و ان 1 هو لانديس ديال ميليو لا، ان 2 هو لانديس ديال ميليو ايماج و ان 1 هو لانديس ديال ميليو اوبجي. صافي، و ا بريم هي ليماج و ا هو لوبجي. ماتنون غنمشي دابا بور لو ديوبتر سفيريك. قال لك بور لو ديوبتر سفيريك غتستعمل لا نوطاسيون هادي، يعني لوبجي شكون هو ا وليماج هو ا 1. وقلنا لو ديوبتر سفيريك كي سيباري ما بين ان 1 ما بين n égale 1 و n prime égale 4 sur 3. مزيان. يعني عوض لا غولاسيون كنحطو n2 هي n prime sur s لو سومي s سواء ندير s ولا ندير s1 بحال بحال فوا s a prime. s a prime هي a prime هي ليماج. ماتنون ليماج هي a1 moins n1 هو لانديس ديال ميليو اوبجي، يعني الميليو اللي كيكون فيه لوبجي اللي هو ان شحال كيساوي؟ 1. بغيتي تكتب 1 بغيتي دير ان بحال بحال سور اس 1 ا هو لوبجي نيت هو ا ايغال ان بريم موان ان سور اس 1 سي 1 اس 1 سي 1. مزيان. ايغال S1 C1 شنو هي؟ حنا عندنا C1 S1 هي R1، يعني S1 C1 هي المقلوب ديال هادي، يعني هي موان R1، يعني هي N موان N بريم سور R1. صافي، دونك خرجت الموا وقلبت هادو باش دخلت الموا. مزيان. دابا نديرو لافيرجونس. لافيرجونس هو هذا النيت، هو N moins n prime sur R1. Application numérique. n شحال هي 1 ناقص 1.3 على R1 اللي هي 10 سنتيمتر، اضربها في 10 ناقص 2 باش تولي بالمتر، وولي عندنا لافيرجونس بالمتر موان 1. دونك لا حسبتها في كالكولاتير تعطيك ناقص 3.33 متر موان 1. ياك هذا 100 يونيتي وهذا المتر كاين لتحت ويطلع يولي متر موان 1. متر موان 1 هو الديوبتري. اذا كيف ما كتشوفوا بان لافيرجونس كيفاش داير نيجاتيف، وقلنا حنا الا كان لافيرجونس نيجاتيف دونك لو ديوبتر سفيريك اي ديفيرجون. دونك هذه هي لا ناتور. دونك لو dioptre sphérique et divergent. Maintenant, on va voir les distances focales du dioptre sphérique et le miroir sphérique. Donc, dioptre sphérique.
La distance focale objet ديال الديوبتر sphérique هي F minuscule. شنو هي؟ حنا كنعرفوا la distance focale objet هي SF. Maintenant, عندنا S هي S1 والفوي objet هي F1 ديال الديوبتر sphérique. égal. حنا كنعرفوا la distance focale objet اش كتساوي؟ لا غولاسيون ديالها هو لاندي موان لانديس ديال الميليو الاول اللي هو N sur l'indice ديال الميليو الثاني N بريم موان l'indice ديال الميليو الاول مضروبه في اس سي يعني اس 1 دون سو كا اس 1 سي 1 ياك هاكداك. دابا رد معايا البال حنا في لي دوني شنو عندنا سي 1 اس 1 شنو كتساوي سي 1 اس 1 هي ار 1 وحنا هنا عندنا في لا غولاسيون اس 1 سي 1 يعني غادي تكون هي موان ار 1 لحقاش هادي لو سونس ديالها معاكس مع هادي دونك غندخلو الموان يعني يمكن لي هذا نعوضو بهاش موان ار ياك مزيان. اذا غيمشي الموان مع الموان وغتبقى لك فوا ار خلاصه تلقى ياك. الا قادينا هذه غادي تولي عندك هي ان فوا ار 1 سور ان بريم موان ان. هذه كتشبه لواحد لا غولاسيون ديال لا فيرجونس. ها هي لا فيرجونس شنو هي ان بريم موان ان سور ار 1. هنا عندك ار 1 سور ان بريم موان ان. اول حاجه هذه مقلوب ديال هذه. ثاني حاجه هذه ان بريم موان ان. هنا عندك ان موان ان بريم يعني ان هذه شنو كتساوي موان ان سور في ياك. يعني تولي عندنا لا ديستونس فوكال اوبجي ديال الديوبتر سفيريك كتساوي ان ياك مضروبه في موان ان سور في يعني هي موان ان سور في. يمكن لك تاكد ان ار 1 سور ان بريم موان ان هذه كتساوي موان ان سور في. يمكن لك تاكد منها راسك. دونك ايغال لابليكاسيون نيميريك. اذا الا حسبناها اذا درنا ناقص 1 على ناقص 3.33 متر موان 1 غتعطيك هي 0.30 متر. 0.30 متر يعني هي 30 سنتيمتر. مزيان. دابا غنشوفوا لا ديستونس فوكال ايماج ديال الديوبتر سفيريك اف بريم. لا ديستونس فوكال ايماج ديال الميغوار سفيريك هي اف بريم هي اس 1 اف 1 بريم. لو سومي ديال الميغوار او لا لو سومي ديال الديوبتر هو اس 1 و لا ديستونس فوكال ايماج ديالو هي اف 1 بريم. عندك في لي دوني. مزيان. حنا كنعرفوا لا ديستونس فوكال ايماج كتساوي لا غولاسيون ديالها هي لانديس ديال الميليو الثاني ان بريم سور لانديس ديال الميليو الثاني ان بريم موان لانديس ديال الميليو الاول فوا اس سي. ماتنون اس هي اس 1 و سي هي سي 1. مزيان. دائما اس 1 سي 1 هي موان ار 1 ياك. ار 1 هنايا والموان نديو جهه اخرى. هاد الموان غيخلي هادشي اللي هنا يتقلب يعني غتولي عندنا ان موان ان بريم ياك هاكداك. ايغال بعدا تحيد الموان. مزيان. دونك الا لاحظتي عاوتاني دابا ار 1 سور ان موان ان بريم شنو هي لانفيرس ديال لا فيرجونس. ها لا فيرجونس ان موان ان بريم سور ار 1. حنا عندنا ار 1 سور ان موان ان بريم يعني ار 1 سور ان موان ان بريم غنعوضها ب 1 سور في. غتولي عندنا ان بريم فوا 1 سور في هي ان بريم سور في. لابليكاسيون نيميريك. دونك ملي غتعوض ان بريم بسميتو غادي تعوضها ب 4 على 3 على في غادي تعوضها بناقص 3.33 غادي تعطيك هي ناقص 0.40 متر. بالسنتيمتر هي 40 سنتيمتر. عفوا ناقص 40 علاش؟ لحقاش هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف دونك هاد لا ديستونس غتكون نيجاتيف. قلنا ان 1 هي 4 على 3 و في هي ناقص 3.33 اذا موان 40 سنتيمتر. مانتنون نشوفوا الكيسيون دو بارتي 1. كيسيون 2 داكشي اللي غنخدموا فيه هو داكشي اللي خدمنا في الكيسيون 1 غير في الاول خدمنا في الديوبتر سفيريك. دابا داكشي اللي جبدناه في الديوبتر سفيريك غنجبدوه ولكن في الحاله ديال الميغوار سفيريك. هاكاك. دابا اول حاجه خصنا نجبدوا لا غولاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين او سومي دو ميغوار سفيريك. شنو هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون دو ميغوار سفيريك؟ بصفه عامه اللي عندنا في الكور هي اس ا بريم بلس 1 سور اس ا égale 2 sur S C. صافي. maintenant l'image هي ابري. حنا قال لك غادي تستعمل هاد لا نوتاسيون هادي في الميغوار سفيريك يعني A1 هو لوبجي A2 هو l'image. maintenant l'image هي A2 et l'objet هو A1 d'après la notation et le sommet هو S2 اللي هو S.
ou le centre هو C2. Donc هذه هي la relation de conjugaison. Donc هذه la relation de conjugaison avec origine au centre ديال الميغوار سفيريك. خلينا دابا هنا 2 sur S2 C2. S2 C2 شنو هو؟ هو لو غايون دو كوربور ديال الميغوار سفيريك اللي هو 10 سنتيمتر اللي هو R2 اللي هو 2 sur R2. صافي مزيان. حنا كنعرفوا بان لا ديستونس فوكال ديال الميغوار سوا لا ديستونس فوكال اوبجي سوا لا ديستونس فوكال ايماج بحال علاش لحقاش pour le miroir sphérique le foyer objet et le foyer image sont confondus. Alors la distance focale ديال الميغوار شنو كتساوي في كلتا الحالتين هو le rayon de courbure R sur 2 يعني SC sur 2. Maintenant حنا عندنا S2 C2 le rayon R2 ياك. اذا لا قارنتي هذه مع هذه حنا عندنا 2 sur R2 وحنا في لا ريلاسيون عندنا R2 sur 2 يعني 2 sur R2 هي 1 sur F يعني l'inverse ديال لا ديستونس فوكال صافي. وهذا هو لافيرجونس. مزيان دابا غنديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك لافيرجونس اش غيكون كيساوي هو 2 sur R2 يعني جوج مقسومه على 10 مضروبه في 10 أس ناقص جوج. جوج على 10 حيت 10 سنتيمتر غضربها في 10 أس ناقص جوج باش تولي بالمتر. وغتخرج لنا 20 تخرج لنا 20 متر موان 1 يعني ديوبتري. لا لافيرجونس كنشوفوا بان لافيرجونس كيفاش داير بوزيتيف ياك. دونك le miroir sphérique est convergent. من بعد ما حددنا لافيرجونس دابا غنمشيو نشوفوا لي ديستونس فوكال ديال الميغوار سفيريك. قلنا بان الفويي اوبجي الفويي ايماج ديال الميغوار سفيريك سون كونفوندي يعني كاين في نفس البوزيسيون مطابقين مع بعضياتهم. مزيان دونك غادي تكون عندنا S2 F2 هي S2 F2 بريم اللي هي F اللي هي F بريم اللي هي شحال شنو قلنا هي SC sur 2 يعني S2 C2 sur 2 يعني 10 على جوج هي 5 سنتيمتر. دابا في الكيسيون 3 مطلوب لنا نحسبوا الكرونديسمون ديال ديوبتر سفيريك والكرونديسمون ديال الميغوار سفيريك. نبداو بالكرونديسمون ديال ديوبتر سفيريك غاما دي اس. اما غنخدموا افيك اوريجين فويي او افيك اوريجين سومي او افيك اوريجين سونتر. غنخدموا افيك اوريجين فويي. دونك شنو هو موان F1 prime A sur la distance focale image اللي هي S1 F1 prime ou là moins la distance focale objet يعني S1 F1 sur la distance algébrique F1 A. Pour le dioptre sphérique قلنا l'objet هو A و l'image هو A. l'objet هو A و l'image donc هنا خصها تكون عندنا A l'image A1 وهنا l'objet A. donc هنا moins F1 prime A1 sur S1 F1 prime et ou là égale moins S1 F1 sur F1 A. donc فين اللي غادي ناخذو غنخدمو بالثانية علامة نخدمو بالثانية. دونك S1 F1 حسبناه هي 30 دونك S1 F1 هي 30 سنتيمتر. غتبقى لنا F1 A F1 A ما عندناش اذا ولكن الا درنا لا غولاسيون دو شال ودخلنا S1 حيت دابا حنا في الديوبتر سفيريك دوك غندخل S1 غتولي عندنا F1 S1 عندنا F1 S1 عندنا هي ناقص 30 حيت حنا عندنا S1 F1 و SA عندنا هي ناقص 30 ناقص 30 ناقص 30
دونك هنا قلنا غندخلو لا غولاسيون دوشا، غتولي عندنا اف ان اش ياك بلس اش ا، كتدخل اش هنا اف ان لا ولا شطراج ماشي اش، قلنا اس ان. علاش غندخل اس ان؟ لحقاش ما دخلت اس ان ما دخلتش اس 2 لحقاش حنا في الديوبتر سفيريك، وعلى اي راه اس 1 ولا اس 2 راه مكونفوندي. دونك اف 1 اس 1 هي ناقص 30، حيت ان اس 1 اف 1 هي 30. دونك هنا غتكون هي موان 30، و اس 1 ا اللي هي اس ا، لحقاش قلنا اس 1 و اس 2 كونفوندي في اس، هي موان 30. موان 30 موان 30 يعني غتجينا هنا اف 1 ا ايكال ناقص 90 sur سنتيمتر. 60 سمحولي. دابا حنا لقينا اف 1 ا ولقينا اس 1 اف 1، غنمشي نعوض مباشرة. دونك لو غرونديسمون دو ديوبتر، le grandissement de dioptre sphérique égale، دونك غتجينا هي ناقص 30 على ناقص 60، دونك ناقص ها هو، و اس 1 اف 1 هي 30 و اف 1 ا هي ناقص 60. إلا حسبتيها غتعطيك هي 0.49، يعني 0.5 تقريبا، يعني 0.5. هذا الغرونديسمون ديال الديوبتر سفيريك. غنشوفو الميغوار سفيريك. دونك الغرونديسمون ديال الميغوار سفيريك عاوتاني يمكن لك تخدم افيك اوريجين سونتر ولا افيك اوريجين فوي. افيك اوريجين سونتر ما كاينه لا غولاسيون اللي غديرها ولكن ما تخرجك الوالو. دونك افيك اوريجين فوي كاينين جوج، اما موان اف دو بريم sur f2 prime a2 حيت a2 هي l'image d'après la notation sur quoi, sur s2 f prime 2, la distance focale image pour le miroir sphérique, ou la moins s2 f2, la distance focale objet sur la distance focale image, sur la distance algébrique f2 et l'objet هو a1 f2 a1. دونك هذا هو لو غرونديسم. شنو هي لا غولاسيون اللي غنخدمو بها؟ على ما اظن عاوتاني غنخدمو بهذه النيت، حيت هنا كنلقاو مشكل في هاد اف بريم 2، اللهم نخدمو بهذه s2 f2. ها هي عندنا 5 سنتيمتر، غتبقى لنا فهاد حتى هي غنديرو لها لا غولاسيون دو شال. دونك f2 a1 هي f2 s2 ياك بلس s2 a1 ياك f2 s2 هي موان 5، يعني المقلوب ديال هادي، المقلوب بيان سور في المنحى، دونك هي موان 5. S2 هي S A1، يعني S A هي موان 30 ياك. إلا حسبناها هي ناقص 35 سنتيمتر. دونك لو غرونديسمون ميغوار سفيريك هي موان 5 sur موان 35. غتولي عندنا غنحسبها بعدا غتخرج لنا 0.14. 5 على 35 هي 0.14. دونك هذا البارتي الاولى حنا ساليناها. دابا غندوزو للبارتي الثانيه واللي هي البيت القصير. دابا البارتي الثانيه، دابا البارتي الاولى قلنا هضرنا على الديوبتر بوحدو والميغوار بوحدو. دابا غنخدمو عليهم بجوج في نفس الوقت، يعني هنا غنهضروا على سيستيم كادو ديوبتريك، يعني بجوج. يعني في سيستيم كادو ديوبتريك غنستعملو هاد لا نوطاسيون، يعني غنمشيو من A ل A1 à travers واحد لو ديوبتر سفيريك qui sépare entre le milieu objet d'indice 1 et le milieu image d'indice n'. عاوتاني غنتقلو من A1 ل A2 à travers واحد الميغوار سفيريك، صافي بيان سور في لا ميم ميليو حيت ريفليكسيون. عاوتاني من A2 ل A1 à travers واحد ديوبتر سفيريك qui sépare entre le milieu d'objet n et le milieu image
1 اللي هو لاغ. صافي، يعني الا بغيتي تاناليزيه هنا الديوبتر سفيريك في هاد البلاصه هادي، هذا هو لوبجي ديالو، هذا هو ليماج ديالو. الميغوار سفيريك هنايا هذا هو لوبجي ديالو، هذا هو ليماج ديالو. والديوبتر سفيريك في الاخر هنايا لوبجي ديالو هو ا2 وليماج ديالو هو ا بريم. دونك السؤال الاول في البارتي الثانيه هو اننا نحددوا لا ريلاسيون دو كونجيغيزون ديال هذا السيستيم كله اللي هو سيستيم كاتاديوبتريك، يعني ديال لو ديوبتر سفيريك بلس الميغوار سفيريك. دونك باش نقدروا نلقاو لا ريلاسيون دو كونجيغيزون ديال هذا السيستيم كاتاديوبتريك غادي نعتمدوا على هادو. صافي، يعني غادي نجزئوا هاد لا نوطاسيون ثلاثه ديال لي نوطاسيون وحده اخرى، يعني غناخذوا هذه بوحدها وهذه بوحدها وهذه بوحدها. صافي، اذا من ا ل ا1 نقادوش من ا ل ا1 à travers واحد لو ديوبتر سفيريك qui sépare entre l'air et le milieu d'indice imprimé. ياك لا ريلاسيون دو كونجيغيزون في هذه الحاله شنو هي؟ ديوبتر سفيريك يعني ان بريم سور اس ا1 ياك موان ان كيساوي واحد سور اس ا. هنا ليماج هي ا1 اي لوبجي هو ا، والانديس ديال الميليو ايماج هو ان بريم، والانديس ديال الميليو اوبجي هو لاغ واحد. ايغال ان بريم موان 1 سور اس سي 1. صافي، هاد لا غوراسيون دي غادي نسميها لا غوراسيون 1 ياك. مزيان، دابا غنشوفو الجزء الثاني من ا1 حتى ياش حتى ل ا2. هادي خدمناها في البارتي الاولى ديال الميغوار سفيريك، هي هادي 1 sur S2 A2 plus 1 sur SA1 égale 2 sur S2 C2. مزيان، هادي هي لا ريلاسيون 2. ديرنييرمون غتبقى لنا هاد الاخرى هادي شنو هي؟ هي هاد لا نوطاسيون A2 jusqu'à A1 او لا A'. اذا لوبجي هو A2 et l'image هو A' à travers le dioptre sphérique qui sépare entre le milieu objet d'indice n et le milieu image d'indice 1 يعني l'air. مزيان. Or, la relation de conjugaison de dioptre sphérique. Maintenant, l'indice ديال milieu image هو واحد على S l'image. شنو هي l'image؟ هي A'. moins l'indice ديال milieu objet اللي هو n ياك sur S l'objet هو A2 égal l'indice ديال milieu image اللي هو 1 moins l'indice ديال l'objet l'indice ديال milieu objet هو n sur S C dioptre sphérique. Le centre ديالو هو 2 دونك هنا لا هو 1 هو كنا تنديرو حنا قال لك بلا S2 S1 كونفوندي او S، يعني يمكن لي هاد S1 نعوضها ب S وهاد S2 نعوضها ب S وهاد S1 نعوضها ب S، وهاد لا ريلاسيون هادي الاخرى غنسميها 3. دونك من هاد 3 ديال لي ريلاسيون يمكن لينا نجبدو لا ريلاسيون دو كونجيغيزون. اذا الا برققتي مزيان تمايا تقدر تخرجها. الله نشوفوا بعدا هاد لي دو ريلاسيون الاولين. اذا كتشوف بان عندك كاين واحد التشابه، عندك هنا ان بريم سور اس ا 1 وعندك هنا 1 سور اس ا 1، يعني الا كانت عندنا موان ان بريم سور اس ا 1 وجمعناهم غادي تمشي هادي مع هادي. دونك هادشي غيعطيني فكره علاش هاد لا ريلاسيون كلها ما نضربهاش في ان بريم ونقصها من لا ريلاسيون الاولى. دابا حنا غنهتموا غير بهاد الطرف هذا، الشيء الاخر خليته شحال ما خرجنا في الاخر غنحسبوه. المهم هنا خصنا نلقاو ديك 1 سور شي حاجه بلس 1 سور شي حاجه اخرى. المهم حنا غنشوفوا. قلنا غناخذوا الريلاسيون الاولى دونك ان بريم فينيش واقيلا ان بريم سور اس ا 1
ياك moins 1 sur SA n prime sur SA1 moins 1 sur SA صافي بارك عندنا. شوف غير الطرف الاول قلنا الغولاسيون الاولى غنقصوا منها الغولاسيون الثانيه مضروبه في جوج او لا مضروبه في ان بريم. الغولاسيون الثانيه مضروبه في ان بريم ياك يعني غتولي عندنا ها هي الغولاسيون الاولى ها هي. دابا كنهضروا غير على الطرف اللي من لهيه من ايكال لهنا ما كنهضروش عليه موان الغولاسيون الثانيه مضروبه في ان بريم. فين هي الغولاسيون الثانيه؟ هي هذه مضروبه في ان بريم. اذا هي ان بريم سور اس 2 ا 2 موان ان بريم سور اس ا 1. هذا هو الهدف ديالي، هو انني نحصل على هذه موان ان بريم سور اس ا 1 مع هاد ان بريم سور اس ا 1 غيمشيو. شنو غيبقى لك؟ غيبقى لك موان 1 سور اس ا موان ان بريم سور اس 2 ا 2 ياك مزيان. هذه هي لا غولاسيون اللي غتبقى لنا. دابا نشوفوا لا غولاسيون 3. اذا الا قارنتي ديك لا غولاسيون اللي وصلت ليها مع هذه، اذا عندك هنا 1 سور اس ا بريم موان 1 سور اس ا 2. دونك الا شديتي ديك هاد لا غولاسيون هادي ولا لا المهم الا شدينا هكا ونقصنا مباشره لا غولاسيون 3 منها لا غولاسيون 3. دونك شنو غيوقع؟ دونك الا درنا موان لا غولاسيون 3 غتولي عندنا هي موان اس ا موان ان بريم سور اس 2 ا 2 موان لا غولاسيون 3. موان لا غولاسيون 3. لا غولاسيون 3 هي هادي. دونك يعني موان 1 سور اس ا بريم موان مع موان هي بلوس ان سور اس ا 2 ياك. اذا هنا راه كاين عندي واحد الغلط هنا. هاد لا نوتاسيون من A2 ل A'. A2 هو l'objet, A' هو l'image d'après le dioptre sphérique ياك. et الميليو objet l'indice ديالو هو n prime ماشي n داكوغ n prime. دونك هنا غادي تكون عندنا n prime وهنا غادي تكون عندنا n prime. دابا غيتفك المشكل. دونك هنا غتكون عندنا n prime. دونك عندك هنا بلوس n prime sur SA2 وعندك هنا موان n prime sur SA2 غيمشيو مع بعضياتهم. شنو غيبقى لك في الاخر؟ غيبقى لك 1 sur SA ياك موان 1 sur SA موان 1 sur S ابري. هادشي اللي غيبقى لك. اذا دابا هنا هادي كتبان لنا غولاسيون دو كونجيغيزون معقوله. اذا شنو درت في الاول؟ خديت لا غولاسيون الاولى ونقصت منها لا غولاسيون الثانيه مضروبه في ان بريم. من بعد نقصت منها لا غولاسيون 3. يعني شديت لا غولاسيون الاولى ونقصت منها لا غولاسيون الثانيه مضروبه في ان بريم ناقص الغولاسيون الثالثه. صافي في نهايه المطاف غنحصلوا على هادي. دونك موان 1 سور اس ا موان 1 سور اس ا بريم ايغال. دابا خصنا نعرفوا الطرف الاخر. الطرف الاخر فشحال ما بغى يخرج. دونك لا غولاسيون الاولى يعني غناخذوا هذا ان بريم موان 1 سور اس سي 1 moins 2 fois n prime, يعني moins 2n prime sur S C2, finalement moins la relation 3, il y a 1 moins n prime sur S C1. Donc غنحسبوا هذا الشيء. هنا المقام واحد ياك يعني S C1 وغتبقى لنا n prime moins 1 moins 1 plus n prime لأن الموان غيدخل. إذا moins 1 moins n prime هي plus n prime sur SC1 ياك. إذا n prime plus n prime هي 2 n prime moins 1 هي moins 2 هي moins 2 صافي سالينا هادي. دابا عاوتاني هنا moins 2 n prime sur SC2 ياك إيكال. دابا عادت واحد المقام يعني غدير ولا بلاش خليوه هكا لا نفاكتوريزي غير هادي ب2 صافي. تولي عندنا هنا 2 فاكتور ان بريم موان 1 سور اس سي 1 موان 2 ان بريم سور اس سي 2 ما كاين لاش محل. وهنا بيان سور موان 1 سور اس ا موان 1 سور اس ا. دونك هادي هي لا غولاسيون الاخرى اللي غنوصلوا ليها.
وإلا كاع بغيتي تزيد تقادها يمكن لك عاوتاني تفاكتوريزي هنا 2 ب 2 وتبقى لك موان 1 سور اس ا موان 1 سور اس ا بريم ايغال 2 فاكتور n moins 1 sur SC1 أنا n prime moins 1 moins n prime sur SC2 تحر. دونك بالنسبة للسؤال الثاني من البارتي الثانية قال لك بأنه خصنا نستنتجو بأنه هذا لو سيستيم كاتاديوبتريك كيتصرف على أنه ميغوار سفيريك اونيك، يعني هذا لو سيستيم هذا كله كأنه كيتصرف كأنه ميغوار سفيريك وحده، يعني هذا الديوبتر سفيريك زائد هذا الميغوار سفيريك كيتصرفوا معا بجوج في دقه وحده، كيتصرفوا كأنهم ميغوار سفيريك وحده ياك. اذا اول حاجه باش يكون هاد لو سيستيم كاتاديوبتريك كيتصرف بحال ميغوار سفيريك خاص يكون عنده لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديال الميغوار سفيريك. دونك الا جينا نشوفوا بان لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديالو كتشبه الى حد ما لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديال الميغوار سفيريك، لانه الا خدينا دابا هاد لو سيستيم كاتاديوبتريك لو سومي ديالو هو اس اي لوبجي ديالو هو ا اي ليماج ديالو هو ا بريم، اس هو لو سومي، ا هو لوبجي، ا بريم هو ليماج، اي لو سونتر هو سي ياك، لو سونتر ديالو هو سي. اذا الا بغينا نديرو لا غولاسيون دو كونجيغيزون غادينا هي 1 سور اس ا بلس 1 سور اس ا بريم ايغال 2 سور اس سي. هادشي اللي خصو يخرج لنا. اذا اول حاجه الا جيتي تشوف بان هذه راه هي هذه، الا حيدنا هذا الموا هذا عملنا به ودينا للطرف الاخر غنحصلوا على هذه ياك، هي الاولى نديروها هي الاولى، بعدا نحيدوا هذا الموا نديو للطرف الاخر تبقى لنا 1 سور اس ا بلس 1 سور اس ا بريم ايغال هذا الموا قلنا عملنا به ونديو للطرف الاخر غتبقى لنا موان 2، هذيك الموان 2 غندخلوها للطرف، هذيك الموان بوحدها 2 نخليو برا وندخلوا الموان لداخل. دونك 2 moins n prime moins 1 sur SC1 moins مع الموان هي plus n prime sur SC2. دونك داك الموان عملنا به هنايا فهمتي، عملنا بالموان وداك الموان اللي غيبقى على برا غنديه للطرف الاخر وغنخشيه هنا، يولي عندنا هنا الموان وهنا الموان، موان وهنا الموان مع الموان هي بلس. مزيان هاكاك. هنا عندنا SC1 SC1 يعني هي S1 C1 حيت قلنا بان S1 و C1 لا S1 و S2 كونفوندي في لو بوين S، يعني سوا S1 C1 سوا S C1. حنا في لي دوني عندنا C1 S1 C1 S1 هي R1 وهنا عندنا C1 C1 اولا S1 C1، يعني هذه شنو غتساوي؟ غتساوي موان R1. مزيان غادي تولي هنا هي 2 فاكتور موان n بريم موان 1 سور اس سي 1 شنو هي؟ بيان سور راه هنا اقواس، يعني هاد الموان راه داخل على هذا كله. اس سي 1 قلنا هي موان ار 1، دونك هاد الموان غيمشي مع هاد الموان بلس ان بريم اس 2 سي 2 عاوتاني اس سي 2 راه هي اس 2 سي 2 و اس 2 سي 2 راه هي ار 2 راهي ياك هكذاك. اذا 1 سور اس ا بلس 1 سور اس ا بريم كتساوي هاد التعبير هذا. وقلنا بانه باش يكون عندنا هاد لو سيستيم كاتاديوبتريك كيتصرف كانه ميغوار سفيريك خصو يكون كيساوي لنا هاد لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديالو تكون هي هادي ياك. دونك حنا هاد الطرف هذا ها هو تحقق لي، ها هو عندنا هاد الطرف اللي ما تحققش، بمعنى انه هذا راه هو هذا صافي، بمعنى انه الا كان عندنا 1 سور اس ا بلس 1 سور اس ا بريم كيساوي هاد التعبير، وعاوتاني 1 سور اس ا بلس 1 سور اس ا بريم كيساوي لنا هاد التعبير، دونك هذا كيساوي هذا. الا كان عندك ا كيساوي الفا و بي كيساوي ثيتا، دونك لا عرفنا شنو راه الا كان خاصيه قريتوها شحال هذه قال ا الا كانت كتساوي الفا و ا كتساوي بيتا، دونك الفا كتساوي بيتا ياك، يعني ان هذا كيساوي هذا. مزيان يعني انه 2 سور اس سي كتساوي هذه اللي هي 2 ان بريم موان 1 سور ار 1 بلس ان بريم سور ار 2 صافي. غنسامبليفي 2 مع 2 حيت كاينه هنا وكاينه هنا كتعاود، غتبقى لنا 1 سور اس سي ايغال ان بريم موان 1 سور ار 1 بلس ان بريم سور ار 2 ياك. هما طالبين منا قال
déterminer le sommet, distance focale et son rayon de courbure. SC. Donc, إلا جبدنا SC نقدروا نخدموا لا ديستونس فوكال. دونك بعدا نجبدوا SC بعدا. دونك نقلب هنا ونقلب هنا، بعدا نوحد المقام. مشينا إلا وحدت المقام نوحد المقام ونقلب. هاني دابا وحدت المقام، هدف هذا زائد هدف هذا على هدف هذا، ياك؟ دابا عاد نقلب. ملي وحدت المقام دابا عاد نقلب. دونك SC شنو غادي تكون؟ SC على واحد هي S. غادي تقلب هذا، غتولي عندنا هي R1 fois R2 sur R2 fois n facteur n prime moins 1 plus n prime fois R. صافي؟ وهذا هو لو غايون. دابا مطلوب منا اننا نحسبوا اولا نحدوا سميتو لا ديستونس فوكال. لا ديستونس فوكال اوبجي هي لا ديستونس فوكال ايماج، لحقاش بوغ لو ميغوار sphérique le foyer objet le foyer image sont confondus. واخا la distance focale قلنا هي SC sur 2. SC sur 2. ها SC غنقسموا على 2، يعني هاد الفراكسيون هذا غيتضرب في 1 sur 2، يعني غيولي عندنا R1 fois R2 sur 2 facteur R2 facteur n prime moins 1 plus n prime fois R1. مزيان. C'est ça la distance de miroir, la distance focale du miroir sphérique. D'abord, la nature. Donc, كنعرفوا بأنه la nature كنستنتجوها من la divergence. يعني واش convergent ولا divergent. La divergence هي l'inverse ديال la distance focale. Donc, la distance focale positive كيف ما كتشوف كلها positif. Donc, حيت n prime راه supérieur à 1. Donc, هذا كله غيكون positif. Donc, la divergence غيكون positive. Donc, غتكون convergent. دونك هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.